السلام عليكم حبيبات قلبي، خياتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. هاني رجعت لكم في الجزء الثاني تاع مشترياتي من موقع تيمو اللي كانوا وصلوني la poste اللي قريبه لداري، وكنت وضحت لكم في الجزء الاول كيفاش تشريو، كيفاش ديروا la commande، وكيفاش توصلوا انكم تدفعوا وتلحقكم la commande حتى للاقرب la poste تسكنوا قدامها. المهم حبيباتي، اللي عنده اي اسئلة وما قدرش يدير la commande ولا مازال عنده ابهام يخلي لي في التعليقات. sinon اللي حبيتوا تشوفوا المشتريات الجزء الاول، كي تكملوا هذا الفيديو روحوا شوفوهم، parce que كنت قسمتهم. الاولى منظمات، وهذو ادوات خاصين بالتجميل وخاصين دوك تشوفوا معايا. كنت اول حاجة شريتها اني شريت هذوما، كان عندي عرس قريب، دوك ن partager معاكم ان شاء الله باذن الله كلش. ما شريت هذوما باش ندير une coiffe، ندير بهذه un bombé من القدام، وشريت كذلك واحد les touffes دوك تشوفوهم. حبيباتي مرحبا بكم في القناة، ديروا لي اشتراك اذا كنتوا جدد بطبيعة الحال، و partagez القناة اللي مازال ما تعرفش تشري من تطبيق تيمو ولا تهمها الروتينات وهذو الامور، تقول لكم قناتي مختصة بهذو الأمورات، وإن شاء الله يعجبكم المحتوى، وما تنساونيش بال j'aime أكيد و partage. حبيباتي نقول لكم هذوما les touffes اللي راني هدرت لكم عليهم، 9 ب25، بصح finalement لقيتهم غير صغيورين ما كاش كاع. المهم انا الحاجة الشابة اللي عجبتني في المشتريات هو هذا الغلاف اللي شريته وهكذاك، وما كنتش خيرت انا هذا اللون، كنت خيرته في الابيض وطاح لي هذا اللون، جاني حتى للدار اللي جاي gris clair. وكنت مباشرة بعد ما صورت لكم كنت نط غلفت ال potager تاعي، رد لي على الكوزينة ما شاء الله تغيير. راني ن partager معكم في الايامات الجايين كيفاش درت تغيير الكوزينة تاعي، غير غلفت غير ال potager كيفاش تبدلت النظرة تاعو. سبحان الله، حنا النساء اللي نضلوا في الكوزينة نحبوا هذاك التغيير، نديروا حاجة غير واش عليا نغيروها النفسية تاعنا ترتاح. كنت شريت هذا ال moule تاع الشمع، باش انا من محبي وعشاق الشموع، نحب نخدم في الدار الشموع المعطره ونشعلهم هكا، كم تعرفوا نديروا بهم اجواء في الدار. كذلك راح نخدم الشمع ولا عفسه هكذا، راح نشارك معكم كلش كلش اكيد. اذا كان يهمكم الامر خلوا لي في التعليقات حبيباتي. Les moules بزاف ملاح، رخاص، هايلين par rapport من يتباعوا منا ولا منا. انا شريتهم des bons prix. هذا moule كبير ما شاء الله تاع شمع، ديريها في la coiffeuse يتعمر لك ال côté اللي هكا اللي تكوني دايرة فيه تضويه ما شاء الله. déjà هذه راهي ترفد شحال من شمعة باش تجي فيها. قلت لكم وشريت كذلك هذا اللي نحدد عليها، شريت هذا اللمبوط. وخياتي اذا كم حابين اي حاجة بخصوص حابين تفهموا اي حاجة على الشراء من تطبيق تيمو ولا على la carte بريدي موب ولا من عند من راني نشري الاورو ولا الدولار، خليوا لي في التعليقات، اكيد راح نحط لكم المعلومات هذه بطبيعة الحال اذا لقيتكم مهتمين. ولا هي راهي طريقه جد سهلة انك تختاري les articles وتكوني شريتي دولار وتشحنيه في بطاقة ريد دو باي. ريد دو باي اللي ما يعرفش يشحن يفتحها كذلك وتكون موثقة. عندي إنسانة ثقة راهي تفتحها لكم. قلت لكم اذا كنتم حابين ولا قولوا لي نخلي لكم المعلومات. كنت شريت هذه القطعة parce que انا بطبيعتي نخدم نخيط، نحتاج اني نحدد هكذا باش ما ينحرقليش القماش كي يكون la soie ولا كش عفسه، نحتاج دائما ندير عليه un châle ولا باش نحدد. ايبا كي شفت هذه اللي يحدوا عليها قلت نشريها نجربها، بصح مازال ما جربتهاش، فتحتها برك معاكم، وكي نجربها ان شاء الله راح نزيد نمد لكم ال résultat تاعها. كيما راكم تشوفوا، شوفوا الله يبارك جاية ما شاء الله، parce que كاينين شي البسه ولا اقمشه لازم ديري عليهم حاجة باش تحديهم، ما تقدريش تحدي en contact directement مع الحديد. هذه ثاني تدخل la machine كيما راهي باينة وراهي موضحة، ديري فيها ملابس داخلية ولا les chaussettes ولا تخلي ولا حتى كيما نقولوا حاجة تاع تكون délicate، باش كي ديريها هنايا ما تتكرفصش، ما يطيرولهاش العقاش تاعها لداخل في الماشينه، يقعد كامل هذيك العقاش تاعها هنايا. حاجة معقشه حبيتي تغسليها في الماشينه ديريها في عفسه كيما هكذا. انا كنت من قبل نغسلهم في غلاف تاع المخدة اللي يكون فيه fermeture، ندير مثلا ملايتي ولا عفسه تاع هكا قفطان ولا فيه العقاش، كي تتغسل ولا كامل كش حبه تاع عقاش ولا طيح لي في هذاك الغلاف لداخل. كنت كذلك شريت هذا المقص تاع القصبر، قصبر ومعدنوس حشاوش، جاي فيه 3 les lames. مانيش عارفه نسييه ونشوف نجربو، اذا كان عملي راح نخلي لكم اكيد رايي، parce que مازال ما جربتوش. انا نحب نقصص الحشاوش نقصهم كامل في الرقيق، اذا كان ما يساعدنيش اكيد راح نخلي لكم رايي. كنت شريت للزوج يخدم électricité وهذوما الامورات هذوما يحتاجهم، كنت شريتهم له des bons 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 prix، parce que هنا في البلاد يشري غير بالحبه، يشري بالحاجة، يشريهم غاليين. يبقى انا كي هكا صدفة حتى كنت قلت له proposé عليه، قلت له لا نجيبهم لك، نهار اللي قلت له le prix انخلع. eh ben درتهم هكا غير على النية حتى وصلوني. وشوفوا لي هذا ال moule ثاني تاع الشمع يخرج لك ورده ما شاء الله. الشمع هذايا sinon اللي يحب يديروا حتى للشوكولا هذيك اللي تجي ورود يصلح لك، وجاي شوفوا facilement ينقلب. المهم ان شاء الله يكون نال اعجابكم هذوما المشتريات، وما تنسونيش حبيبات قلبي بالاشتراك، نوروني في القناة، ديروا لي j'aime وخليوا لي ارائكم، ونتلاقاو في فيديو لاحق. مع السلامة.